عندك الجرأة اليوم تقولي الناس بأنك كنتي مخطوبة مع الفنان عادل أصيل؟ ما عندي الجرأة زعما. هو شوفي، أنا حياتي الشخصية كنبغي نخليها بعيدة دائما. كنت مخطوبة لعادل، وداك الإنسان الله نغتنم الفرصة، داك الإنسان الله يعمرها دار، وإنسان خلوق، إنسان مرضي، وقف معايا ويستاهل كل الخير اللي كاين في هذه الحياة. علاش تفارقتوا؟ ما كيكونش التوافق في شي حاجة، يقدر يكون الحب كاين، يقدر يكون شحال من حاجة، ولكن كتكون شي حاجة اللي كتضر واحد في الطرفين، ولا كتكون خالقة شي مشاكل ولا شي énergie اللي ما كتخليكش تحسي براسك مزيان مثلا، ولا شي حاجة كتوقع وما كيمكنناش نكرو الى ما كانش توافق في شي حاجة من الحاجات، ما يمكنناش نكرو الطيبة ديال داك الانسان ولا داك الاخلاق ديال داك.